السلام عليكم. خير كي راكم؟ الحاجة الله يسهل لينا فيها بهنا والصحة ان شاء الله. عيد اليوم عيد، تحيا عبد المجيد تبون، تحيا تبون، تحيا عبد المجيد تبون، تحيا رئيسنا، تحيا الجزائر. رانا معاك على الخير وعلى الشين وعلى كل شيء، معاك الى لافا. سعيد سعيود يا راه يعطيك السعد والهنا والبركة. يا وليدي كيما فرحتنا يفرحك ربي في صحتك يا وليدي. شنو نقول لك، الدنيا كاع راهم فرحانين، كاع راهم يزغرتوا، كاع الحمد لله يا ربي الحمد لله. كنا مغبونين، هذه فرحه، هذه فرحه، هذه شنو نقول لك، شنو نعبر لك، يا ما نعبر وما نعبر لكش. شنو هي هذه الحاجة؟ الحمد لله يا ربي الحمد لله الحمد لله. 34 حنا نسوفرو في la souffrance. نخلقوها لك بالصحة. الحمد لله يا ربي والله حافظك يا تبون، الله يكثر الخير وتحيا الجزائر. صبر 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 وجا الفرج والحمد لله، ونشكروا كاع الطاقم والحمد لله يا ربي. الوالدة راهي فرحانة ورانا فرحانين كاع والحمد لله، وشكرا تبون، وان شاء الله ميماتنا كيفرحوا غادي تفرحوا نتوما تاني، والجزائر تحيا الشهداء. الله يخلف على الوالي وكثر خيره وعلى الرئيس تاعنا تبون. شنقولوا له؟ الله يزيد في عمره، الله يعجل ربي يجازيه ويجازيه ويجازيه ويحفظ لنا البلاد تاعنا ان شاء الله. ما كنت مع الام تاعي انايا، كنت مع الجدة تاعي والضيق وكاع، والحمد لله دروك جا الفرج وغادي نستقر مع الام تاعي ان شاء الله ونشبع الميمه وتحيا تبون. الحمد لله هسا ترزام دار داكي غير الحوش الصنابي صافي 23 سنة كينا نكون لاقينا لا نكثر اما اكثر داكي نعونا اما نولاش المرض التغلين les plafonds. الحمد لله هسا ترزمت فلانا في كما تسكن في تبون تسكن تحيا تبون. من 94 راني هنايا، من 94 والحمد لله ربي يفرج عليهم. والي ولاية وهران سعيد سعيود، شا غادي نقول لك، كيما فرجت علينا ربي يفرج عليك. نشكر الوالي تاع وهران سعيد سعود، الله يخلف عليه، وان شاء الله هذه فرحه وكبيره. انا راني فرحان parce que 40 عام راني ساكن هنا في هذه حوش الصنابي. حاله كانت ما تشكرش les toilettes communes، الزقال، c'est-à-dire ما كانش الزوره شوية، راك عارف كاين الناس ملاح وكاين راك تعرف نغبنا، والحمد لله فرج علينا هذا الوالي الله يخلف عليه ويكثر خيره. رئيس تبون هذاك c'est le meilleur. Déjà l'augmentation des salaires وزيد السكن، فرحه في فرحه، والله يحفظهم والله يحفظهم الله يحفظهم الله يحفظهم. وهاد الفرحة ما تتعوضش، هذه كاع في العالم ما كناش نحلموا بها.